خاوتي مرحبا بكم في قناه زيو. جيسبر تكونوا بخير. اليوم خاوتي فيديو جديد وتكميله ليكيليب بس في كلام بزاف حيت ما قلتهمش في ليكيليب الفيديو اللي فات. المهم خاوتي عرفت باش نبدا. خاوتي الفيديو اللي فات لازم نعاودو له. شوفوا الفيديو اللي فات دقيقه 3 غلط. قلت داتا جي ار كيكون اكبر من زيرو يعني سبونطاني. خاوتي غلط، راني غلط هنا. وقت يكون سبونطاني كيكون اصغر من زيرو اكبر من زيرو يعني ان سبونطاني بالعربيه يعني تلقائي. خاوتي عرفت ما قلتهاش المره اللي فات. الفيديو اللي فات عندنا اسمه لونطالبي ليبر يعني اللي هو داتا جي ار. هذا لونطالبي ليبر. خاوتي عرفت ما قلتهاش. كيقولوا الفا ا زائد بيتا بي سي كبيره و اي دي كبيره. عندنا سونس 1 و سونس 2. سونس ا و سونس 2 ما قلتهاش خاوتي اي عفسه تحسبوها متعلقه بسونس 1. واش معناتها سونس 1؟ زعما يقولك احسب لي داتا اش ار، يقولك احسب لي داتا اش ار اللي تصيبو داتا اش ار هو متعلق بسونس 1. تما تصيبو هذا نسيبو نقولوا 353 زعما كيلو جول زعما باغ مول. هايا صبنا هاد القيمه تتعلق بسونس 1. تما سونس 2 واش هي؟ ناقص داتا اش ار العكس سونس ا. هذه سونس ا دائما داتا اش ار متعلقه بسونس ا يعني دو هي ناقص داتا اش ار. لو كان في التمرين زعما يقول لك احسب لي داتا اش ار في سونس 2 زعما يحدد لك هو سونس 2 سونس 2 تسبها 353 لوجيكمون. سونس ا هي ناقص داتا اش ار يعني العكس كي تسبها دي زائد دي ناقص كي تناقص دي زائد. المهم دائما داتا اش ار متعلق بسونس ا. عرفت خربت نقولها ثاني تي قال لك زعما كيقول لك سي تي يعني تي تمبيراتور اوغمونت تزيد ليكيليب سون دي بلاص. équilibre se déplace dans le sens où delta HR أكبر من زيرو. هادي واش معناتها خاوتي؟ هنا زعما كيقول لك اعطي لي زعما التمبيراتور ولا راهي تميل يا سونس ا ولا سونس 2. حاول خاوتي كيفاش نعرفوا. كيقولوا هنا كي نحسبوا داتا اش ار هنا نحسبنا 353 في سونس ا. تما كيقول لك تمبيراتور راهي تميل نقولوا سونس ا. علاش؟ باسكو تي راهو اوغمونت نقولوا تي اوغمونت ليكيليب سو ديبلاسي سون دون لو سونس او داتا اش ار يكون بوزيتيف. فهمتوا هادي صافي تمبيراتور ولا عكسو صحيح زعما نقولوا سينو هاي دون نديرو الالغو تي اصغر من زيرو ينقص l'équilibre se déplace dans le sens où delta H R أصغر من زيرو. أصغر من زيرو أكبر من زيرو تسمى التمبيراتور تبع داتا اش ار يعني كي نشوفوا داتا اش ار كبير يعني تبع داتا اش ار. تسمى هنايا كيما هنا زعما نعطيو مثال داتا اش ار غنحسبناه زعما نصبو ناقص 33 31 5 كيلو كالوري باغ مول. هايا حسبنا هكذا. هذه هي دون سونس 2 هذا في التمرين يقولوا لك باسكو لو كان يقول لك والو سونس 1 بصح اذا تخش يحدد لك سونس 2 ولا سونس ا واش يقول لك. اذا ما يقول لك والو دائما سونس 1 كيما يقول لك والو في التمرين. هنايا قال لك هنا بس المهم واش يقول لك يقول لك تمبيراتور راهي تميل يا سونس اما سونس يتميل. حنا واش نقولوا له هذه نسبوها سلبه رانا في سونس 2 تما سونس ا حسبها موجبه. حنا زعما واش يقول لك ما يقولكش راهي تميل واش يقول لك اما سونس تكون تمبيراتور اوغمونت هاي داخل اما سونس. هذا خاوتي عبانا باللي كيكون تمبيراتور صغير داتا اصغر من زيرو يعني تمبيراتور ناقصه تحبط تنزل ورانا في سونس 2 يسبو ناقص صافي لوجيكمون سيبو ان بوزيتيف. هادي حنسيبوها سونس 1 حنسيبوها داتا اش ار تاعها هي 3 1 5 هي العكس. هذه تسمى واش نقولوا له دون سونس 1 دون
ما نقولوش dans سي ان، نقولو تي augmente l'équilibre déplacé dans le sens où داتا اش ار كبير من زيرو. كتبوا لها هذه العباره ونقولوا له سونس 1. سونس 1 فهمتوا علاش خوتي؟ باسكو هنا صبناها في سونس 2 ناقص، تسمى هنا حاسبها بين الزائد و تي تبع كي تكون موجبه تسمى سونس 1. لو كان هنا يقول لك وين زعما طومبيراتور تكون سالبه ناقصه نقول له سونس 2. علاش؟ باسكو هذه تبع داتا اش ار اللي هي سالبه، هذه هي سالبه اصغر من زيرو. هذا معك حبيت هذه طومبيراتور كاين عفسه خوتي اسمها بريسيون. بريسيون زعما نعطيو لك كاين اون ديزيام زعما نقول لك سي بي اكبر من زيرو اوغمونط طلع نقول لك ليكيليبر se déplace dans le sens où delta n أكبر من زيرو. sinon P أصغر من زيرو يكون دلتا اش ان أصغر من زيرو. ولا شنو سينو هادية سي بي أصغر من زيرو نقولو l'équilibre se déplace dans le sens où دلتا ان أصغر من زيرو. هادي واش معناتها دلتا ان؟ واش معناتها دلتا ان هو نفسه اللي قريناه في انرجي انترن. القانون تاعو يقعد هو دلتا مجموع دلتا ان رياكتيف ناقص مجموع دلتا ان برودوي غاز. تسمى نصيبو دلتا ان اكبر من زيرو نقولو بريسيون تطلع، اصغر من زيرو بريسيون تنقص. نفس الحكايه كيما هاديه، نفس الحكايه وقال ادم كان نفس الحكايه. عرفت واش نزيدو الكشافسه في ليكيليب؟ كاين واحد العفسه تلاقيت بها واحد التمرين اللي هي هنا نعرفو دلتا جي ار بهاد الدويره. يعني هادي واش جبنا اذا كانت اصغر من زيرو سبونطاني اكبر من زيرو ان سبونطاني يساوي زيرو ايكيليب. هادي جبدنا سبونطاني ولا ان سبونطاني. لو كيعطونا دلتا جي ار هكذا بلا هاد الدويره هادي جبدنا لو سونس اذا سونس 1 ولا سونس 2. وقتاش تكون 1 وقتاش تكون 2 تكون سونس 1 كي تكون دلتا جي ار أصغر من زيرو و دلتا جي ار أكبر من زيرو. سونس 1 تخشي سونس 1 هي سبونطاني تخشي. علاش؟ باش هادي سيبا أصغر من زيرو لازم، وهادي أصغر من زيرو هادي أكبر من زيرو. لا خلاص ما هضرت والو، ننسى ما هضرت والو، متحسبوكوش فيا. سونس 1 داتا جي ار أصغر من زيرو، سونس 2 داتا جي ار أكبر من زيرو. هادي نتلاقاو بعد موراها الفيديو نديرو تمرين نفهمو هاد داتا جي ار. المهم كاين بدويره بلا دويره. المهم واش كاين في هاد الفيديو واش نزيدو تاني والله خوتي الحمد لله. هاد العفسه هي تخش ندير لايف ونجاوب على الاسئله نعرفهم باينه. كاين يعرفوا كاين ما يعرفوش. بروبليم ما قدرش باسكو قال لك القناه يلحق واحد كا ورانا مازال لحقناش واحد كا. خوتي كثرونا بارطاجيو وديرونا سبسكرايب نحقوا واحد كا قبل ليكزامان. باش نديرو لايف تخشي لايف نديرو لايف في اليوتيوب نحلو زعما تمرين ونجاوب على الاسئله. المهم نتلاقاو في ساعه الخير وفيديو اخر ان شاء الله. يبقى الله.